لو كل عاشق في الهوى اختار نصيبه ما كانش عاشق يا هوى فارق حبيبه ما تعرفنيش يا غلي البلد ما تعرفنيش في الطريق ويقول يا ريت لكن نصبنا كل واحد مننا ابو الحيل بيقول وحده في الطريق الوحش يقول يا ريت يا ريت يا ريت ونظرة عين يشعروا بقى كده بالعافية والاسم
أكيد المعلم عمرو بشير عمرو شمس الدين اللي هو مش علابي يا عم محمد. كان عندي صاحب وكان عندي أعز من نفسي الفراعنة الحاج محمد عبد الواحد الفراعنة للشيارات صعب لازم عشان يقول كلام عادي طبعا ماهر كان عندي صاحب وكان عندي اعز من نفسي صاحبي انا لما كان يقول كنت اقول له يا صاحبي فدك نفسي سالت نفسي سؤال سالت نفسي سؤال يا كفر جراش يا عم معتز يا سلامه سالت نفسي سؤال وجاوبت انا على نفسي سالت نفسي يا ابو سالم ايه بقى في نفسي قالت لي نفسي انا نفسي انا نفسي اصل نفسي يا فكره خليت وجبت جميع يا بسبوسه ما تشتهي نفسي وشدت على ناس يا ايطاليا وجيت انا على نفسي اصحابي ضاعوني وانا في شدتي مدريد انا بنفسي او كل واحد يا شمس الدين في السماء ده خير يا ربنا انا نفسي ده الخير من الله لكن الشر من نفسي زمان كنت بقول الله يخرب بيت ام نفسي سمحت دلوقتي بقول عشان افاتي انا ده مش نطق طه I'm sorry.
بابك يابا يا صياد، على بابك يابا يا صياد، يا عم محمد قمر على بابك يابا يا صياد، ولا المجروح اللي فيه راس التجروح يا صياد، لا اله الا الله والروح لسه ساكنه فيه، على بابك يابا يا صياد، ولا المجروح ودمه فيه، مجروح بنقول لا اله الا الله والروح لسه ساكنه فيه، تعالي يما يما الحنان يا سيده زينب، الله مش عارف Shut up.
الشياط في حبك يا ابو ياسين خليها وحش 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 والنبي حسين ابو ناهد معلم محفوظ السلامه ابراهيم باشا الشارع بيطلع بيانه